شنو مولود بمدينة نابولي وما ندري احنا، لو محروقين من انتر؟ تدري اني احس انه اني ما احتفلت بتتويج يعني نابولي بما فيه الكفاية، وعليه عناد بيك انا راح اروح لنابولي واحتفل هناك بتتويج نابولي بالدوري الايطالي. نفتح تطبيق سوبر كي، نروح على رحال، نختار الوجهة، هاي بغداد، ها قدامك هاي روما، نختار موعد السفر، نختار افضل عرض موجود، هاي بهالسهولة. وهسه ما دام كملنا كل شيء نطير الى ايطاليا. وهسه وصلنا الى روما، اول محطة بسفرتنا هاي. وبما انه الدوريات الخمسة الكبرى انتهت، فاستقبلوا عبود الرحال هاي ال8 ايام الجاية. وايطاليا هي اول محطة، واكو بعد دولة ثانية، وبعد ما نروح لهاي الدولة اللي كل الناس تحبها راح نرجع الى نابولي ونحتفل على عناد ذاك الرجال بتتويج نابولي بالدوري الايطالي. فخليك متابعني ويا عبود الرحال.